السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاملين ايه؟ رب تكونوا بألف خير وصحة وسلامة. جاي النهاردة اتكلم معاكم في موضوع مش حلو. هضحك عليكم، هو مش حلو. بقلب في الفيسبوك اول امبارح، لقيت فيديو لواحد بيهد بيت اخوه، واخوه واقف هو ومراته في البلكونة. يعني الراجل بيهد البيت على دماغ اخوه. هو ده المعنى الحرفي للفيديو. طيب مبرره ايه؟ مع ان طبعا مفيش مبرر لاي حاجة بتحصل يعني. مبرره ان في مشاكل ما بينهم على الورث، فهو قرر ان انا هروح اهد البيت على دماغ اخويا. ده ازاي؟ انا مش عارفه. يعني انا فاكره ان احنا زمان كده كبرنا وتربينا على ان الاخ ده يعني اهم حاجه في الحياه. حقيقي اهم حاجه في الحياه، اللي هو احنا اتربينا على كلمه سنشد عضدك باخيك. اخويا ده اهم حاجه. اتربينا على المثل الشعبي اللي هو بيقولك انك لما بتحس باي حاجه اول حاجه بتقولها اخ. كلام كده كتير اتربينا عليه فترسخ جوانا فكبرنا عليه، ان اخوك او اختك هم اهم حاجة في حياتك. اول لما الدنيا بتميل بيك اخوك. اول لما انت بتحب تعمل اي حاجة، تحتفل بحاجة، فرحان بحاجة، تكلم اخوك. في حاجة مضايقاك تكلم اخوك. طبيعي ان مفيش حد هيحبك قد اخوك، لكن يوصل الجحود والوحشية والحاجات دي ان هو رايح يهد البيت على دماغ اخوه. دي ازاي؟ انا مش عارفاها بصراحة. لأ، وبعدين أنا اللي جه في بالي، طب الراجل ده ما افتكرش مثلًا في طفولتهم كده إن هو وأخوه مثلًا قعدوا مع بعض قعدة كده كانوا بيضحكوا فيها؟ ما افتكرش إن أنا مثلًا وأنا صغير كنت باروح مع أخويا مدرسة، باخرج معاه، باجي معاه؟ ما افتكرش مثلًا مرة إن أنا كنت تعبان في مرة فأخويا اللي لحقني؟ أخويا كان عنده ظرف فأنا اللي لحقته. ما افتكرش لعب هما بيلعبوه مع بعض؟ ما افتكرش خناقة في طفولتهم وخلصت بعد كده على إن هما قعدوا يهزروا ويضحكوا؟ ما افتكرش لحظة حلوة بينهم؟ لا، ما افتكرش لدرجة ان هو راح يهد البيت على دماغ اخوه. بصراحة يعني اللي بيحصل ده غريب، وعكس الفطرة وعكس الإنسانية وعكس الآدمية وعكس الأخلاق وعكس كل حاجة ممكن حد يتخيلها. افتكرت بقى لما شفت الفيديو ده في قصة حقيقية. افتكرت كان خالي الله يرحمه، يعني أسألكم الدعاء كده بأمر الله لعلها مستجابة. كان جاي بيحكي معايا مرة، كان هو واقف مع واحد صاحبه. فالمهم طلع، بعد ما ساب صاحبه يعني طلع بيحكي وزعلان قوي. مالك زعلان ليه وكده؟ قال ده صاحبي اللي كان واقف بيتكلم معايا ده بيحكي لي على مشاكل ما بينه وما بين اخواته. هما 5 رجاله، 5 رجاله اخوات. والخمس رجاله دول ابوهم وامهم متوفيين ميتين، وابوهم قبل ما يموت عمل لهم بيت 5 ادوار. والراجل كان نيته ان ال5 ادوار لل5 رجاله، وقلب النص كده عشان الاخوات ما يتخانقوش مع بعض فيما بعد، فبالتالي كل واحد فيهم ليه شقة. ساعتها خالي الله يرحمه قالها بالنص كده، قال دول 5 رجالة ما شاء الله كانوا يسدوا عين الشمس، اللي هو لو حد عايز يفكر يتخانق مع واحد فيهم يخاف. لا، ده هما ال5 ياكلوني. للأسف بسبب الفلوس وبسبب النفوس الضعيفة وبسبب كل الكلام البشع ده، ال5 رجالة وقفوا في وش بعض لدرجة ان هم رفعوا السكاكين على بعض. اقسم بالله ان الكلام ده حقيقي وحصل. تمام، يعني الكلام ده اتحكى لي حرفيا. تمام. طيب ايه إيه الحوار اللي تم؟ طبعا اهاليهم سايبه لهم بيت 5 ادوار، كل واحد دور، فخلاص كده مفيش مجال لاي خناق لاي حاجه. بس النفس الاماره بالسوء والانسان اللي جواه شر وصلهم لايه؟ ان لا، انا خدت شقتي وعايز اخد شقه اخويا لولادي. يعني انت طماع لدرجة ان انت خدت حقك وعايز تاخد حق اخوك. اه، انا هاخد شقة اخويا واطلعه برا البيت اصلا. حد يفهمني بقى المنطق جابه لفين، العقل جابه لفين، تفكيره للحظة جابه لفين؟ مش عارفة. يعني انا فكرت يمين شمال، هي ما تجيش بصراحة. مفيش مبرر ولو واحد في المليار يقول ان ده عنده تفكير ادى لكده. لا، والاخوات وصلوا يعني مراتات الاخوات اللي هم زوجاتهم الستات بمعنى اصح، وصلوهم ان لا، خد الشقة، طلع اخوك بره. هو اخوك ولا ولادك؟
طب ما احنا واخدين حقنا. لا لا، احنا اولى، على الاقل ابننا يتربى يتجوز وسطنا وولاده يتربوا معانا. فبالتالي هو طمع في شقته وعايز شقة اخوه. تمام. من هنا ايه اللي حصل؟ من هنا بدأ يبقى فيه مشاكل، بدأ يبقى فيه حوارات، بدأ يبقى فيه نكش، بدأ الاخوات يقفوا لبعض بسكاكين عشان خاطر الفلوس. الاخ عايز يموت اخوه، عاوز يموت اخوه عشان فلوس. وفجأة رجعت في بالي كلمة خالي الله يرحمه، اللي هو ايه، دول 5 رجالة، لو حد فكر يتخانق مع واحد فيهم يخاف لاخواته ياكلوه. لفت الدنيا والاخوات هما اللي واقفين لبعض، هما اللي بيتخانقوا مع بعض، هما اللي بياكلوا بعض. ايه المبرر؟ فلوس. مالها الفلوس؟ ما طز في الفلوس. ما كل حاجة تهون قصاد ان انا اخويا كويس وان انا كويس مع اخويا. كل حاجة في داهية حرفيا طول ما انا اخواتي بخير. لكن ان انا ارفع سكينة على اخويا لمجرد ان انا طمعان في حقه، والتاني اللي رايح يهد البيت حرفيا على دماغ اخوه عشان ورث. ملعون ابو الورث، والله ملعون ابو الورث. لا ده احنا لسه هنتكلم بعد كده عن الامهات اللي جواهم جحود وبيحرموا بناتهم بقى كمان من الورث، ويخلوا الاخوات يقفوا لبعض وحاجات غريبة كده. بمناسبة الاخوات، انا اعرف حد كانت بتحكي ان اخوها هم عندهم كتير ما شاء الله ورث. اخوها مش عايز يديهم ورثهم، للعلم ان هي حالتها وحشة جدا، ظروفها صعبة، بس اخوها طمعان انه ما يديلهاش حاجة واحنا اولى. اللي هو طب انت اولى ايه؟ انت اولى بحاجتك، اولى بحقك، لكن اولى بحق اختك؟ انه شرع، انه منطق، انه دين، انه عرف، انه اي حاجة تقول الكلام ده؟ الواحد مش عارف بصراحة يا جماعة. حقيقي يعني ملعونة الفلوس اللي تعمل كده في الاخوات، ملعونة الفلوس اللي توصل الاخوات لكده. فايدتها ايه الفلوس اصلا طالما انا مش كويس مع اخويا؟ في داهية، تغور، تغور حرفيا. لكن ان انا اطمع في حق اخويا، اطمع في حق اختي، اكل ورث اختي، ليه؟ ايه وجه الاستفادة؟ ده القرش ده زايل. وبعدين ده انتوا هتتحاسبوا على ده. يعني هو مين اللي شرع المواريث والكلام ده؟ ما ربنا اللي شرعها. فانت كده معترض على كلام ربنا بقى، بالتالي ما انتش عايز تورث اخوك. انت كده مشكلتك بقى مش مع اخوك، طب كده مشكلتك مع ربنا. انت مش عايز تورث اخوك، فانت مش عايز تنفذ شريعة ربنا ولا قانون ربنا ولا الحاجة اللي ربنا قال عليها اصلا. تفكيرنا بقى دنيوي بحت. شيطاننا، يعني انا مش عايزة اظلم الشيطان عشان احنا غالبا بقت نفوسنا هي اسوأ من الشيطان اصلا. يعني ان الطمع يوصلنا ان احنا هناكل اخواتنا عشان خاطر الفلوس. ملعونة الفلوس، ملعونة الحياة، ملعونة اي حاجة في الدنيا قصاد انك تبقى كويس مع اخواتك. فوقوا فوقوا كده يعني انا بوصي الكل، بوصي نفسي قبل اي حد، نفوق ونرجع لنفسنا كده ونرجع لفطرتنا السليمة اللي احنا اصلا الخليقة اتبنت عشانها. يعني انا عارفة ان كان فيها شر من زمان، بس بنحاول نذكر نفسنا بالخير. اخواتنا اهم حاجة، عيلتنا اهم حاجة، بيوتنا اهم حاجة، ولادنا اهم حاجة. لكن احنا مش هنقف لبعض عشان شوية فلوس ملهاش لازمة. تغور اي حاجة في الدنيا قصاد المعاملة الطيبة. ولو وصلتوا لهنا طبعا احنا عارفين هنعمل ايه. تنسونيش في اللايك والشير والسبسكرايب، ومستنياكم في الفيديو الجاي. باي باي.